صباح الخير عليكم متتبعي او جي سكريت. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم جبتكم بلاصه كنت جينا لها اول مره انا وجيهان، وهاد غادي ندخلوا ان شاء الله لهاد لوتيل اللي قدامكم. هو على شكل بحال سانتوريني اللي موجود في اليونان. ها كما تشوفوا ها هو المنظر قدامكم. تشوفوا هنا هو الخور ملعب ديال الجولف، وهذا وقدام ان شاء الله غادي نمشيو لهذاك حياة ليجنسي ان شاء الله. واللي قبلت منه هو الفيديو اللي كان قبل، كنا مشينا لوافي، وان شاء الله غادي نمشيو للفريم كما تشوفوا لهيه كاينه فريم ديال دبي. ونهار اليوم ان شاء الله ما نطولش عليكم فيديو، اجيو ندخلوا معايا لهذا لوطيل. ناخذوا الحاجات ديالنا، توكلوا على الله. ندخل ونوريكم كل شيء. نشوفكم الداخل. انا دخلت دابا شي دايرين سيستم. هادها بلاصة بول، ندخلو ان شاء الله. هلا الدنيا زاهدة مكاينش تيهضرش بنادم. هي بلاصة ليديز، هذه بلاصة الرجال. غندخلو نشوفو. هنا واحد البلايصة تجلس فيها، بغيتي تقرا، بغيتي دير شحال من حاجة، حاطين لك ابو، حاطين لك عصير شرب. بغيتي تجلس برا ترتاح، كما تشوفوا بلاصة هكا. حتى بنادم لا بغيتي يقرا هنا شوية ولا يدير شي حاجة مزيانة. هانتي غادي نقطع دابا باش نشوف واش كاين شي واحد لداخل. الا كان كاين شي واحد لداخل غنصور لكم لداخل كي داير. ما كاين حتى شي واحد لداخل، نوريكم كي داير بلاصة لوكر، بلاصة اللوكر، بلاصة هادي بلاصة الحمامات، سونا، جاكوزي، بخار، الدوش. الدوش حاطين لك الفيطة ديالك، حاطين لك دوش زوين. وتشوف الماء كاين، تجي الفوطة ديالك. هنا غسل يديك. صافي غادي نقلبو نحلو اللوكر شنو فيه. انا رقم عندي، الرقم ديالي لالا سيدي رقم 13 هو هذا.
نقرع الماء مع البينوار ديالي. شوف بينوار بانطوفة باش تلبسو صافي. هذا هو البلاصة فين حاطين شي شوار، حاطين فين دير لي برودوي باش الجل، ودايرين حاطين لك كلشي هنا. شوفوا هنا شنو حاطين، حتى هنا حاطين لك المشطة، دايرين لك داكشي لعيبات زوينين مهم. ودابا وريتكم هنا كي داير، ومن بعد غادي نوريكم باش نخرج نبدل ونخرج نمشي لاصال. نشوفكم. فوالا نهبط دابا لاصال، الدنيا شويه بقات كاين شي بشر، غنوريكم لاصال كي داير. فوالا لاصال كما تشوفوا. ولا تبغي دير لايروبيك هنا، ولا بغيتي دير لايروبيك في برا، تدير الحديد تلعب الحديد بلا ليكم ماتين تما. شوفوا هذه هذه يعني شوفوا لينا. ودابا غادي ندخلوا للبيسين، غنوريك كي داير. مرحبا بكم.
تنتمنى ان هاد الجوله ديال في اوتيل بارك حياة دبي تعجبكم. تنتمنى تبارطاجيو الفيديو وديروا سبسكرايب وديروا لايك. تنشكر الناس كاع كاملين جداد والقدام في القناه. تنشكر الناس اللي خدامين في مطعم باب منصور لانهم قبلوا انهم يصابوا لنا الفيديو في القناه ديالهم على اليوتيوب. تنتمنى انكم تعجبكم هذه الدوره. ما تنساوش علينا بالاقتراحات ديالكم ونشوفكم في فيديو ثاني.